في مصر تنتظر القبور زيارة في كل شبه مناسبات، فالزيارة في الخميس ومع قدوم الأربعين وكل عيد، والزيارة كل عام كي يعيش المرء يذكر راحلين عن الوجود، ويجمع القبر الرفاة من الجدود إلى قليل الحظ من بعض الشباب، لكي يصير القبر مثل خريطة زمنية للعائلة. في مصر تنتظر القبور زيارة في كل شبه مناسبات، فالزيارة في الخميس ومع قدوم الأربعين وكل عيد، والزيارة كل عام كي يعيش المرء يذكر راحلين عن الوجود، ويجمع القبر الرفاة من الجدود إلى قليل الحظ من بعض الشباب، لكي يصير القبر مثل خريطة زمنية للعائلة. في مصر تختلف الأمور، فليس معنى القبر إقصاء الممات عن الحياة، وإنما أن يصبح القبر المزار، ويصبح الزوار حجاجا لذاك القبر طول حياتهم، فزيارة القبر التزام بالتزام الحزن رغم النظرة المتفائلة، وزيارة القبر اشتهاء الحزن خوف الفرح. إن الفرح أمر عارض في رحلة المصري عبر العمر، والأفراح في مصر اعتداءات على نظم الحياة نغض طرف الحزن عنها كي تسير القافلة. وزيارة القبر اعتياد الحزن تدريبا على ما سوف تلقى إن حييت بمصر عاما أو أقل، فمنطق الأحزان مفروض ومتبوع لكي ترضى بقسمك حين تأتي النازلة. وزيارة القبر اشتعال الحزن في الأفراح، دمج للفقيد بلا افتعال في سياقات الوجود، لكي يرى شكل العلاقة بالرحيل قطيعة متواصلة. في مصر حرمان الفقيد من الزيارة كلما اقتضت الدموع جريمة متكاملة. في مصر تختلط الزيارة في المدافن بالزيارة في البيوت. في مصر من حرم الزيارة في الممات يصير ميتا لا يموت. في مصر يلقى الناس للأسماك مثل الطعم والدنيا سكوت، أسماك هذا البحر تأكلهم لكي يصطادها من بعد أصحاب اليخوت. زيارة ذاك القبر كل طموحي، بها تمسح الأيام كل جروحي. زيارة ذاك القبر فرض مؤجل هدمت به قصرا جميع صروحي، فصرت كروح في شقاء بجسمها، وصرت كجسم في الشقاء بروحي، فلا بحر يعطيني رفاة أحبتي ولا بر يعطيني طريق نزوحي. في مصر قد تبدو طقوس الدفن للعين الغريبة ذروة استسلام شعب للديانات القديمة والسلاطين العتاة، لكن طقوس الدفن في مصر اختراع عبقري يستعيد به الفقيد وجوده في قلب من عرفوه عبر العمر كاليخضور يجري في النبات. في مصر تختزل الجنازة كل أشكال الحياة، تبدو كموكب قائد ذي هيبة قد فاق عند الناس آلاف الولاة. الفن والمعمار والكيمياء في مصر القديمة والحديثة ذروة استخدام دنيا الناس من أجل الممات. حفظ الرفاة بمصر يعني خلد ذات. هجوت وهل يدنو هجائي من القصر، وهل تمنع الأشعار غائلة الدهر. هجوت وما أطفأت لوعة حرقتي، فعدت لذاك الهجو من أول السطر. جنودك يا جبار سكين قاتل يزيد به ليلي لينقص من فجري. أنام بلا حلم وأنت محكم، وسجنك من حولي،
وبولك في نهري، وكرهك في قلبي، وموتك منيتي، وسمك في بطني، وسيفك في نحري، وتحسبني أرضى بحكمك فوقنا، أبايع في جهري وألعن في سري، مصائب كل الكون تبدو كصخرة وتسقط كي تقضي على فرحة المصري، وأسمع صرخات الضحايا تحشرجت تنادي بلا جدوى لتغرق في البحر، وأسمع لعنات الأهالي كطلقة تربص كي تطلق في ساعة الصفر، تهون صروف الدهر في مصر كلها سوى موت مصري يموت بلا قبر. في مصر يغفر للذي قد فاته عرس، ولكن ليس يغفر للذي ترك العزاء. في مصر فاقت مشكلات الموت مشكلة البقاء. في مصر موتانا بعين الناس أحياء إذا دفنوا كراما، إن معنى الموت مختزل بأن تقضي بغير طقوس دفن مثل ليل ليس ينهيه الضياء. يا راحلين لقعر ذاك البحر في ليل، يا راحلين لقعر ذاك البحر في ليل بلا ثمن، لينعم قاتلوكم بالمزيد من الثراء. يا راحلين بلا جثامين اهدأوا، إني أرى جثمانكم في البحر بات محنطا في شكل مرجان يكون به الخلود فلا فناء. يا راحلين بلا قبور، إن قبركم غدا قبرا بحجم البحر شاهده السماء، قبرا بحجم البحر شاهده السماء.